نهاية مباراة النادي الإفريقي والاتحاد المنستيري بانتصار النادي الإفريقي هدفين مقابل هدف. أهداف كان سجلها كل من زيجي ضد مرمية في الشوط الأول في دقيقة 43. بعد 5 دقائق تقريبا الحرزي كان سجل هدف التعادل عن طريق ضربة جزاء بعد ما أعلنها الحكم في تدخل اعتبر فما لمس كرة باليد من علي يوسف. وفي الشوط الثاني علي يوسف كان سجل في دقيقة 73 الهدف الثاني وهدف انتصار النادي الإفريقي. الحقيقة شفنا مباراة باهية، شفنا rythme في المباراة، شفنا الأهداف، شفنا الكرة زادة، شفنا برشا تدخل من الفار ولقطات تحكيمية. الحقيقة نشوفوا بعض في المافيولا شنو هما القرارات، لكن شفنا معناها برشا تدخلات من الفار، شفنا برشا لقطات تحكيمية، برشا احتجاجات زادة من بنك الاحتياط تاع النادي الافريقي، شفنا زادة بنك الاحتياط تاع الاتحاد الرياضي المونستيري. كما قلنا معناها شفنا الحقيقة مباراة باهية tactiquement، شفنا فرجة، شفنا فرص خاصة من جانب النادي الافريقي. معناها في الشوط الاول كان خلق العديد من الفرص، وشفنا الحقيقة التغييرات اللي قام بها اليوم فوزي بنزرتي في التشكيلة أعطات معناها أكلها وأعطات معناها rythme في المباراة. أول ظهور للاعب شريمي، شفنا زاد اللاعب حسام رمضان خذا مكان الزعلوني اليوم. شفنا ال rythme، شفنا الفرجة. الخضراوي زاد اليوم عدى ماتش باهي. ايت مالك كيف كيف، معناها شفنا اللقطة بتاع ايت مالك في الشوط الاولاني، كانت ضربة كرة على العارضة. باهي باهي، معناها فما تحسن الحقيقة في ال rendement بتاع النادي الافريقي. الاتحاد المونستيري دخل مباراة باكثر تحفظ، حاول انه ما يقبلش اهداف معناها منذ البدايه، وبعد معناها شفناه معناها تحس مازال اللي بعد الهزيمة ضد شبيبة القبائل مازالوا اللاعبين مكبلين، مازالوا ما في الاذهان معناها النتيجة ويخمموا نتصور في مباراة العوده. النادي الافريقي عدى ماتش باهي، حافظ معناها على رجع للصدارة في انتظار انتو تتلعب الماتشوات الاخرين. شوفوا معناها بعض اللقطات في الماتش تاع اليوم، ذي الكورة في الشوط الثاني بتاع الاتحاد المونستيري. شفنا معناها خاصة بداية الشوط الثاني تاع النادي الافريقي، معناها في ظرف 10 دقائق تقريبا تحصل على خمسة ركنيات. لهني دقيقة 55، هذا معناه خمس ركنية تحصل عليه النادي الإفريقي في بداية الشوط الثاني. ضغط وحاول معناه يسجل منذ بداية الشوط الثاني. كيف كيف الشوط الأولاني زاد شفناه ضغط وحاول يسجل منذ البداية لكن ما توصلش. لاني حبيت ناخذ اللقطة ذي في النادي الافريقي، نفس الهدف اللي كنت تفكروا تسجل امام النادي الرياضي الصفاقسي في ال balle arrêtée كي تتلعب الركنيه. نشوفوا معناه كيفاش لهنا اللاعبين بتاع كان نحاول ناخذ لهنا باش نوريكم بالضبط. معناه شوف لهنا اللاعبين تاع النادي الافريقي يطلعوا برشا معناه في الركنيات و les balles arrêtées ويخليو برشا برشا espace التالي. معناها شوفوا لهنا قداش من لاعب، شوف لهنا اللاعبين جلهم presque معناها في المناطق تاع هجوم دفاع plutôt تاع الاتحاد المونستيري. ولهنا معناها نلقاو كان السهيلي وفما joueur اخر معناها وال gardien لهنا معناها نلقاو. الحقيقة هجومات كيما هكا تنجم تقبل عليهم، وصارت معناها في مباراة النادي الرياضي الصفاقسي قبل على كرة كيما هكا، هجوم معاكس كيما هكا جات على اثر وقتها نتفكروا ضربة جزاء للنادي الصفاقسي ووقتها سجل هدف التعادل. اذا ذي حبيت نوري اللقطة ذي باش نحكي على النقطة ذي متاع الهجومات تاع النادي الافريقي. كي يهاجم لازم ديما يخلي l'équilibre ويخلي الجوارات التالي انها تكوفري في صورة ما يصير فما contre-attaque. لهنا كيف كيف معناها شوفوا الاتحاد الرياضي المونستيري كيفاش كل معناها لاعبي الاتحاد الرياضي المونستيري كلهم متمركزين في المناطق نتاعهم، وفي نفس الوقت لاعبين النادي الافريقي قدموا معناها شوفوا ركز الهجومات نتاعو اغلب على جهة السهيلي، الجهة اللي جا منها الهدف الاول déjà بعد توزيعه من السهيلي واللاعب زيجي معناها حط الكرة في مرماه. الحقيقة مردود باهي اليوم النادي الافريقي، ماتش تنجم تبني عليه. برشا تحسنات معناها خاصة في وسط الميدان، الشريمي اليوم عطاه معناها équilibre. في الشوط الثاني زاد رينا دخول سيدو خان مكان الزمزمي، زاد عطاه اكثر معناها équilibre في وسط الميدان، والنادي الافريقي تسرح اكثر قدام وعمل اكثر هجومات. نشوفوا معناها عدة فرص كانت ضاعت معناها للنادي الافريقي. الحقيقة معناها كما قلنا ماتش باهي، ماتش تنجم تبني عليه. L'équipe قاعدة تتحسن، معناها ماشية في ثنيه باهيه. توا النادي الافريقي معناها متصدر البطولة في انتظار انه يتلعب غدوه بقية المباريات. فارق نقطة على الملعب التونسي وزوز نقاط على الترجي الرياضي التونسي. نعرفوا زاد اللي الدربي قريب، donc النادي الافريقي توا ماشي في ثنيه باهيه، يحاول معناها يربح نقاط ال maximum قبل الماتشوات الجايين. وباهي هذا ما يزيد كان تشويق للبطولة وما يزيد كان إثارة، ونحبوا ونشوفوا معناها مباريات كيما هكا، نحبوا نشوفوا ال niveau يطلع معناها في البطولة التونسية، كيما نشوفوا معناها مشاركات تاع فرقنا التونسية في المسابقات الإفريقية توري اللي فما ضعف كبير معناها في البطولة التونسية وفي مردود البطولة التونسية. donc إن شاء الله نشوفوا ماتشوات جايين باهيين، معناها نشوفوا فما الدربي ميزال، فما النادي الإفريقي والبقلاوة زادة، الترجي زادة باش يقابل النادي الرياضي الصفاقسي. donc فما ماتشوات ان شاء الله باهيين جايين فيهم التشويق، ان شاء الله نشوفوا فيهم الاهداف والكوره. donc هذه هي بالنسبة للمباراة اليوم. حبيت نعمل هكاك فيديو بعد المباراة مباشرة كتلخيص للمباراة. كان عجبتكم ما تنساوش الاشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد.